عندي توا ça fait 30 ans في ال domaine هذايا. Bon، نخدم tout ce qui est معناتها hand made تونسي. أنا ليلى بن عياد، fondatrice la marque عايشة by ليلى بن عياد. Bon، نخدم tout ce qui est معناتها hand made تونسي. نعمل l'industrie، معناتها نخدم les patrimoines نتاع تونس. عندي توا ça fait 30 ans في ال domaine هذايا. قريت، عملت arts et métiers في design produit habillement، donc c'est ma spécialité. انا en fait styliste modéliste. الخدمة هذه متربية عليها أنا من الصغرى، معناتها في اللي معناتها الوالدة معناتها هي كانت عندها معناتها معمل نتاع export و local معناتها في تونس لهنا، donc بدا الغرام من الصغرى. باش نقول لك، معناتها كل ما هو مخدوم hand made تونسي. Donc ناخذ كل ما هو patrimoine ونحاولوا باش نوظفوه. ديما نلوجوا معناتها على ال texture نتاع قماش اللي هي تبدا معناتها في ال coton ولا في ال lin ولا في ال laine ولا ونشوفوا ال patrimoine، ناخذوا من ال patrimoine نتاعنا نتاع تونس، que ce soit الدنقري، القشبيه، الجبة التونسية نتاعنا، ونحاولوا باش نوظفوها وندخلوا عليها مثلا style berbère ou bien مثلا كيما هكايا ناخذوا قطعه قديمة ونعملوا لها recyclage على حاجات كيما هكايا. مثال ناخذوا زاده مثلا exemple حاجات كيما هكايا، ال broderie كله هذايا حرام hand made، كله مطروز باليد، فهمت؟ ونوظفوه في حاجات prêt-à-porter. الحمد لله ça va. Bon، انا installée à la Goulette. L'atelier نتاعي معناتها كل ما هو نخدموا فيه معناتها كله نتاعنا احنا، معناتها من اليد العاملة لل création، معناتها لل réalisation modèle، لل recherche نتاع الموديل. وعندي بوتيك في حلق الواد، مرحبا بكم.